Bienvenue à 1337, cette école de coding dont tout le monde en parle et on aurait l'occasion de la découvrir de près. On est en période de pleine piscine, cette étape importante du processus de sélection. On va découvrir cette immersion qu'on fait vivre aux étudiants. Donc, qu'est-ce que le projet 1337 exactement? Donc 1337 est le fruit d'un partenariat entre le groupe OCP et l'école 42 de Paris. L'objectif de cette école est de former les jeunes au métier de demain, au métier du domaine du digital, afin de répondre à un besoin de l'économie nationale et mondiale. Parce qu'on a une sécheresse de profils IT, donc l'objectif de cette école est de répondre à ce besoin et de former ces jeunes pour les préparer au métier de demain. Là, on est en train de sélectionner les étudiants qui vont après intégrer l'école. On est dans une étape importante du processus de sélection qui est la piscine. La piscine, c'est un ensemble de tests qu'on fait passer aux étudiants afin de sélectionner les meilleurs qui vont intégrer l'école après. Donc on les fait passer par une série d'exercices qu'ils doivent réaliser chaque jour et les rendre. Chaque semaine, on organise des sessions des examens, des examens de 4 heures, et aussi des projets d'équipe. On fait constituer des équipes aléatoires sur lesquelles on doit travailler le week-end pour être corrigé la semaine d'après. Donc au bout de la piscine c'est 4 semaines. Au bout de ces 4 semaines, on va sélectionner les étudiants qui vont intégrer l'école. Ok. Donc, quel sera le cursus de formation pendant les 3 prochaines années pour les étudiants qui seront sélectionnés? D'accord. Après avoir intégré l'école, les étudiants vont passer un tronc commun et où ils vont apprendre les bases de la programmation. Et après, il y aurait des branches où ils vont se spécialiser. Il y en a ceux qui vont se spécialiser dans la sécurité informatique, d'autres dans l'administration système, etc. Et après, ils doivent partir en stage, donc un stage de 4 à 6 mois. Et après, ils peuvent continuer leur formation pour atteindre soit le niveau 14 pour avoir un certificat junior, soit terminer tout le cursus, toute la formation pour le niveau 21 et avoir un certificat senior. Au bout de combien d'années ils peuvent décrocher ces certificats? Ça dépend de l'avancement de chaque étudiant. Normalement, la formation elle est calibrée sur 3 ans, ça peut aller jusqu'à 5 ans, mais c'est vraiment au cas par cas. Il y en a des étudiants qui peuvent le faire en 2 ans, il y en a d'autres qui peuvent le faire à 5 ans. Ça dépend de leur dévouement, du temps qu'ils dégagent ou qu'ils laissent pour la formation. Ça marche. Donc, cette démarche peer-to-peer هي le cœur de la formation عندنا هنايا في 1337 واللي هي كتعتمد على أن الطلبة يتعاونوا بيناتهم، يعني اللي وحل عنده تنقولوا لهم حنا هذه ديما تنقول لهم عندكم الانترنت وعندك صاحبك اللي على اليمين واللي على اليسار، الا ما عرفتيش سولهم باسكو توجور في كاع لي بروجي كتلقى كيلكان اللي كيكون فاهم اكثر من الاخر، وحنا كنحطوهم بالسيستم ديالنا ان واحد يعاون الاخر كومسا كلشي يطلع في لو نيفو ميم طون. والا لاحظنا ومن ايام الدراسه ديالنا باش كنسولوا الاساتذه اون جينيرال كنحشموا، كتسول المره الاولى الثانيه الثالثه كتقول ليه اوكي فهمت واخا انت ما فهمتيش، الوغ هنا مع الاصدقاء ديالك ما كتحشمش، كتبقى شادو حتى كتفهم فريمون داكشي اللي خصك تفهم وفو باسي لاوتر شوز. دونك اون غرو هذا هو الموديل اللي كتعتمد عليه المدرسه واللي زعما لاقى ديجا نجاح قبل ما نامبورتيو حنا عندنا، يعني شفنا النجاحات ديالو في دول اخرين اللي اعتمدوا على هذه الشراكه مع 42 كما درنا حنايا في 1337. يعني عنده واحد ليستوريك اللي حنا اعتمدنا عليه باش دخلناه للمغرب كومسا الطلبه ديالنا حتى هما يستافدوا من هذا البرانسيب هذا. Ou l'intervention d'Elcom par rapport à l'accompagnement des jeunes, comment ça se passe Donc exactement? en gros, كيف le titre ديالنا تيقول le responsable technique et pédagogique, donc tout ce qui est technique et pédagogique. Technique, il y a un problème de système, كنخدموا على les cursus اللي نقدروا ناجوتيو من بعد des applications des programmes اللي يقدروا يستافدوا منهم الدراري. Et après كاين الكوتي pédagogique، يعني الا كان الطالب عنده شي مشكل، عنده شي حاجه اللي خصنا نقدروا نعاونوا حنا فيها باش نسهلوا ليه المأموريه، غير هو لو بلوز امبورطون اللي خص كلشي يفهم هي ان الطاقم التقني والبيداغوجي ما كيانترفينيش وما كيعاونش التلميذ في الخدمه ديالو في لي زيكزارسيس اي لي بروجي. يعني الا جا سولنا قلنا عافاك كيفاش ندير هذه، كنسبقوا الميم ونرتاحوا، ما كنعرفش ما عرفتش كوراج جود لاك، سي هادو هما لي ريبونس ديالنا اون جينيرال. علاش؟ باش نحثوا التلميذ انه هو يمشي ويقلب، هو داك ليفور انه كيقلب تيخليه زعما يونكري داك لي كونيسونس في دماغه، و il se peut انه باش يوصل للمعلومه اكس غادي يقرا المعلومه ا بي سي دي باش عاد يوصل لك اكس، يعني كيستافد في ديك البيريود اللي تيكون كيقلب فيها. وهذا هو البرانسيب، وهذا الشيء علاش حنايا كنحاولوا ما نعاونوهمش، يعني ما نعطيوهمش واحد المساعدات باش حتى هما يدفعوا راسهم انهم يقلبوا ويسولوا اللي حداهم ايتو كومسا كيتعلم داكشي كيترسخ في الدماغ ديالهم. Sinon, par rapport au lien avec le monde professionnel,
comment ça se passe pour دونك احنا في هذا الكورسوس بيان سور غادي يكونوا دي انترفونسيون ديال دي بروفيسيونيل غادي يجيو غادي يكونوا ان شاء الله دي هاكاطون دي بوت كامب غادي نحاولوا ناخذوا لي جون كي سو ديمارك ونصيفطوهم مسابقات عالميه باش يمثلوا المغرب ويمثلوا الكفاءات اللي عندنا هنا في هذه البلاد وابخي عندنا دي ستاج عندنا دو ستاج واحد 4 موا 6 موا هادو كيديروا او ميليو دو كورسوس كوم سا باش يتانتيغراو في لو موند دو ترافاي وديجا لو سيستيم ديالنا كله غادي بدي بروجي يعني ما كتلقاش كور تيوريك ابخي كنعطيونيش ان بروجي بحال في لو موند دو ترافاي كتحط لك ان بروجي اي تو دوا تروفي اون فاسون دو تروفي لا سوليسيون دونك سي لا ميم شوز كنعطيهم ان بروجي كيخصهم يتقاتلوا بالعربيه باش يلقاو لا سوليسيون دونك هادشي كيفاش كنوجدوهم داك لو موند دو ترافاي ابخي بور تو سكي انسيرسيون راه كيف كنعطيو ان سيرتيفيكا ماشي ان ديبلوم اللي هو سيرتيفيكا ديليفري 1337 اي 40 دو باري سي لو ميم اللي كاين في سيليكون فالي اللي كاين في كاع الدول الاخرى اللي عندهم شراكه بيداغوجيه مع 42 هاد السيرتيفيكا كي فريمون تري كونو بار لي زونتربريز يمكن ليهم يخدموا في لي زونتربريز مي يمكن ليهم كذلك يخرجوا يديروا مقاولات ديالهم دي ستارت اب وان شاء الله حنا ناويين نديروا ان اكومبانيومون للناس اللي سون انتريسي انهم يديروا هاد المقاولات هادو حكيمة نعيم طالبة في اف اس تي بني ملال اوبسيون جيني الكتريك جيني ميكانيك. كنقراو شويه ديال لانفورماتيك ولكن كيعجبني الدومين بزاف ولكن ما تنقراوش بزاف في الاف اس تي. فين جيت ليكول صراحه لقيت واحد الطريقه باش نتعلم اكثر الكوداج و كيحببوك اولا في الكود وكتبقى تتعلم بواحد الطريقه اللي هي ديفيرونت كاع على الطريقه ديال الجامعه ولا ديال المدرسه ولا كتقرا بوحدك تيقريك حتى واحد وصافي. وكيفاش جاتك هاد الطريقه ديال التعلم راسك كنتعلموا مجموعين وشي كيوري شي حتى جيتي شي حاجه كتنوض كتسول صاحبك اللي على اليمين كتسول صاحبك اللي على اليسار. جوجل كتجوجلي اي حاجه بغيتيها كتسول كتقلب يعني لانفورماسيون كاينه ما درتي غتسول وغادي تاخذ لانفورماسيون. كتعلم بواحد الطريقه اللي هي زوينه ومريحه. التمارين اللي تديروا كيفاش؟ التمارين صراحه طلعي النيفو شويه ولكن اون فوا كتخرج التمرين كتلقى راسك تعلمتي شحال من حاجه اللي تقدر في ليكول تعلمها في واحد المده طويله. يعني اكزرسيس واحد تعلمك شحال من حاجه في واحد الوقت تقريبا قصير نص نهار ولا الا خرجتي فيه اكزرسيس كتد فيه شحال من حاجه وكتبقى كل مره خرجتي اكزرسيس كيتصحح وكتلقى خطا وكيرجع لك وكتعاود تضرب معاه. يعني خاصو حتى يكون صحيح عاده كدوز ماشي كتحفظه ولا شي حاجه وكيدوز ضروري حتى كتفهم ليكزرسيس عاده كدوز منه. سميتي احمد المنان عندي 23 سنه عندي تكنيسيان اون تيليكومونيكاسيون ريزو. كنت ملي شديت الباك كنت انتريسي بهذا الدومين ديال ديفلوبمون انفورماتيك اي ديزاين وكنت كنخدم شويه في ديفلوبمون ديال زابليكاسيون موبايل. ملي جيت جاو بعض الاصدقاء جابوا لي الفكره قالوا لي الفكره ديال ان كاين غادي تحل واحد لاكول اللي مختصه في هذا الدومين اللي انا ديجا انتريسي به. قلت علاش لا نمشي ندير لانسكريبسيون فيه. درت لانسكريبسيون المره الاولى دوزت واحد التيست ديال الذاكره مورا عطاونا واحد التيست ديال اللوجيك فيه واحد التمارين ديال اللوجيك. موراها دزنا لواحد ليطاب ما يسمى بالتشيكين. التشيكين هي جبنا واحد ديزانفيتاسيون فيهم واحد الكود اس كيو سكانوه لينا وعطانا دي رونديفو على حساب باش ندوزو امتى لي دات ديال البيسين. هاد ليكول عطات فرصه للشباب اللي مهتم بهذا الميدان ديال التطوير ديال الديفلوبمون انفورماتيك. والجميل في الامر هو انها ما عطاتش واحد المستوى معين دراسي باش الشاب ولا الشابه باش يولج لهذه المدرسه. دارت يكون عندك النيفو ديال كاتريام اني ولا النيفو ديال نيفو باك ولا باكالوريا ولا حتى ما يكونش عندك واحد النيفو سكولير طالع بزاف. المدرسه هي ما كتعطيكش واحد الشهاده اللي كتكون واحد الشهاده اللي
كتكافئ هذيك القدرات اللي كتعطيك. هي كتعطيك دي كومبيتونس اللي كيكونوا خارقين، كتعطيك دي كومبيتونس وكتخرج ناس اللي كيكونوا دي زارتيست في الدومين ديال الديفلوبمون انفورماتيك. ما كتخرجش ناس عندهم شهادات وكاع ماشي كفء. صح. Sinon, la démarche de la piscine, vous avez intégré la deuxième étape. كيفاش جاتك l'expérience دابا مع الاكسبيريونس هي دخلنا في الاول جانا شويه داكشي صعيب، صعيب، ولكن مع الايام اكتشفنا ان السر هو انك ما تخدمش بوحدك، حيت الا خدمتي بوحدك ما غادي تحصل على حتى شي حاجه. هي انك تعاون مع ناس اخرين. تقدر انا نكون عندي 1%، واحد اخر عنده 1%، واحد اخر عنده، كنجمعوا دوك الافكار وكنحصلوا على واحد النتيجه اللي هائله. كما كنقولوا حنايا بزاف ديال العقوله ماشي هي عقل واحد. في الاول دزنا كنسميو حنايا جور 00. كان كيجينا دوزنا في لي كوموند لينكس، جانا شويه صعيب. خدينا دي فيديو تفرجنا فيهم، تعاوننا مع بعضياتنا. كاينين ناس ديجا قارين الدومين ديال ديفلوبمون انفورماتيك وناس عمرهم قراو ديفلوبمون انفورماتيك. خاطروا هاد الناس يستافدوا بزاف من دوك الناس اللي واصلين، ومنهم انا ما كانش عندي شي قدرات في الدومين ديال ديفلوبمون انفورماتيك، ماشي شي قدرات هائله، والحمد لله لاحظت نفسي كنطور بسرعه هائله. والسر في الامر هو الجماعه، هو انك كتخدم، كتمشي كتجلس كتكونسونطرا مع الفيديو، لي فيديو اللي كيعطيك، كتقراهم، كتمشي تحاول تخرج دوك التمارين. وحلتي بشي حاجه كتمشي عند صاحبك اللي حداك، الا ما صبتيش عنده المعلومه كتمشي لسميتو، وضروري غادي تصيب المعلومه، حيت كما كنقولوا 300 واحد احتمال كبير انك غادي تصيب داكشي اللي باغي من بين هذوك الناس.